السلام عليكم إخواني أخواتي في الله. اليوم كنقدموا لكم هدايا من الطراز العالي، الزربيه بالموزون وبالخلاله، يا سلام، امازيغيه تقليدية 100% ومخدومه باليد على حقها وطريقها. خويا ولا اختي، بغي كتفكر انك دير شي cadeau لشي واحد عزيز عليك في حياتك، ما عليك غير دير له هذا ال cadeau اللي زربيه ديال الموزون وامازيغيه 100%. الا هديت لي هاد الزربيه ديال الموزون بقى يفكرك طيلة حياتك. اي خويا اولا اختي، عندك شي عريس اولا شي عروسه كتفكر شحال غتهدي ليه، ما عليك غير تهدي ليه هاد الزربيه اللي كتشوفي قدامك، اللي مخدومة باليد على حقها وطريقها. غتوصلك فين ما كنتي بالمغرب بالثمن مناسب. يا سلام.